उस्ताद कुर्रा जनाबे मोहतरम मकाम कारी मोहम्मद जीशान हनीफ साहिब। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء وتلك حجتنا ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل ويونس والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس